السلام عليكم. اليوم نشوفوا على أكثر لوجيسيال مستعمل في السي او دي او اللي هو أوتوكاد. أوتوكاد أبريفاسيون تاع أوتوماتيك كمبيوتر ايدد ديزاين. دونك نشوفوا في الفورماسيون هذيا لي منيو نتاع الانترفاس أوتوكاد اللي فيه الفيشيي، والفيشي فيها نوفو، اوفرير، فيرمي، شارجمون بارسيال، enregistrer sous exporter. دونك نحلو الأوتوكاد. دونك هذايا أوتوكاد، وهذايا من فوق فايل باش نلقاو فيهم لي كوموند هذوما الكل حكينا عليهم. نرجعو باش نلقاو زادا في المنيو، نلقاو ميزون باج، نلقاو جيستيونير دو تراسور، جيستيونير دي ستيل دو تراسي، لابيرسي افون امبريسيون، تراسي، utilitaire de dessin, envoyer, propriété du dessin, historique du dessin, sortir. باش نلقاو في l'édition annuler, rétablir, couper, copier avec point de base, copier le lien, coller en tant que bloc. دونك نشوفوهم هذوما لي كوموند الكل وشوما لي راكورسي نتاعهم بالكلافي. coller comme hyperline, coller vers les coordonnées d'origine, collage spécial, effacer, lien au le chercher. باش نلقاو في الانسيرسيون البلوك، ريفيرونس اكسترن، ايماج ترامي، بريزونطاسيون 3D ستوديو، فيشي اسيس، فورما DXP، فورما WMF، فورما PostScript objet OLE، gestion des XREF، gestion des images hyperligne. بالنسبة للفورما باش نلقاو فيهم لي كالك والكولور والتيب دو ليني والإبيسور دو ليني والستيل دو تكست، le style de code, le style de tracé, le style de point, le style de multiligne, l'unité ou l'épaisseur limite du dessin ou le renommé. بعد باش نلقاو في l'outil mode orthogonal اللي هو perpendicularité, sélection rapide, l'ordre d'affichage, renseignement, propriété, AutoCAD Design Center, connexion DB, charger une application, script, macro, autolisp. باش نلقاو SUI existant, SUI orthogonal, déplacer SUI, nouveau SUI, assistant, aide de dessin, tablette, personnalisation des menus, options. Donc le SUI هوني هذا SUI standard باش نلقاو فيه ديما X على اليمين، Y فوق و Z perpendiculaire على X و Y. في dessiner باش نلقاو لي lignes demi droite ou droite ou multiligne ou polyline 3D ou polygone ou rectangle ou l'arc ou cercle ou l'anneau ou spline ou l'ellipse ou le bloc ou le point ou la chure ou le contour ou région ou texte ou surface ou solide. بالنسبة لي كود باش نلقاو فيهم لي كود راب و لي ديفيرون كود اللي هما ثم اللينيير، ثم الالينيي، ثم الاوردوني، ثم الريون، ثم الديامتر، ثم الانجلير، ثم اللينيي باز، ثم الكونتينيو. كيما نلقاو زادا لي روبير نتاعنا و لي توليرونس اللي نجمو نتحكمو فيهم و المارك سنترال و لوبليك، كومون انيي لو تكست و ستيل نتاع التكست نتاعنا، كومون بو رومبلاسي سا اي شارجي et changer la mise en jour et aussi la mise à jour et aussi mise à jour des codes. بالنسبة للموديفي باش نلقاو فيه tout ce qui est propriété نتاع لي ليني نتاعنا و لي تكست و كل شيء، نكوبي لي بروبريتي يعني باش ننقلو البروبريتي تاع حاجة معينة باش نعاودوها نحطوها في بلاصة أخرى في اوبجي آخر. دونك بعد نشوفو لوبجي و ديليميتي و لاشور و بوليلينيا و سبلاين و مولتيلينيا و لاترابو و تكست إديتي لي زيكسريف و ليفاسي، بطبيعة كوبي و ميروار و ديكالاج، ريزو، déplacer, rotation, échelle, étirer, modifier la longueur, ajuster, prolongement, coupure, chanfrein, raccord, opération 3D, édition des solides. دونك هاذوما نشوفوهم لي كوموند نتاعهم بالانجلي بويسكو احنا باش نخدمو بالاوتوكاد اللي بالانجلي، هو اكثر اوتوكاد يستعملوه الاوتوكاد الانجلي. شوفوا لي زيتيكيت، لافيشاج دي دوني، سانكرونيزي، كونفرسيون دي لينيا،
بالنسبة لافيشاج دوني باش نلقاو افيشي لي زوبجي ليي، افيشي لي enregistrements liés, auto-afficher les objets liés, auto-afficher les enregistrements liés, comment lier le paramètre des liens d'étiquette, rechercher, remplacer, aperçu avant impression, imprimer. مش نلقاو زادا لي زوبسيون effacer les marques والفورما. في المنيو في الفناتر مش نلقاو تحت منها كاسكاد، موزايك هوريزونتال، موزايك فيرتيكال، arranger les icônes. بالنسبة للاد مش نلقاو aide d'autocad, nouveauté, support technique, connexion à internet, à propos d'autocad. تو نشوفو بعد ما شفنا لي مينيو الكل مش يكونوا هوني فوق، شفناهم هذم الكل. تو نشوفو لي بار دوتيل شنو لي فونكسيون الموجودين فيها. بالنسبة للبار دوتيل وقت ما نختارو اوربايت 3D باش نلقاو هذوما لي زيكون هذوما، دونك يتبدلوا من اوتوكاد لاوتوكاد. دونك هذوما تصاور في الفيرسيون القديمة. بالنسبة للاوتوكاد نبداو من هون، هذوما لي كوموند الكل نجمو نهبطو هكا، نوصلو على اوربايت يخرجولنا هذوما. نكملو نواصلو. في الاوربايت 3D مش نلقاو البانوراميك، زوم 3D، الاوربايت العادية والاوربايت كونتينيو يعني تواصل الدورة متاعها. نواصلو. ثم زاد مش نلقاو كوتاسيون اللي حكينا فيه في المنيو يتعاودوا هون الكل. هذا السامبول نتاع الكوتاسيون لينيير، هذا السامبول نتاع الكوتاسيون ألينيي، كوتاسيون أوردوني، كوتاسيون دو ريون، كود دو ديامتر، كود أونغولير نحبو نقيسو الأونغل نتاعنا قدام ديغري. عندنا كوتاسيون رابيد، كوتاسيون دي ليني دو باز، كوتاسيون كونتيني ou ligne de repère rapide ou tolérance ou marque de centre, modifier la cote, modifier le texte, mettre à jour la cote, style de cote, et créer et modifier les styles de cote. تو باش نلقاو زادا الديسان اللي هو اون جينيرال ديما نحطوه على اليسار. دونك الديسان نحطوه على اليسار، موديفي نحطوه على اليمين. الديسان باش نلقاو فيه الديسان باش نلقاو فيه اللينيا دروات، ملتي لينيا، بولي لينيا، بوليغون، ريكتانجل، لارك، سيركل، سبلاين، l'ellipse, insertion d'une icône, créer bloc, point créer, hachure, région, texte. طبعا نمشيو نخدمو دي زابليكاسيون باش نتعرفو على لي كوموند هاذوما. بالنسبة للرونسينيمون باش نلقاو فيه ديستونس دي ميزور واللير يعني السيرفاس نتاع l'objet نتاعنا، propriété des mécaniques، liste، trouver point. بالنسبة للانسيرسيون باش نلقاو فيه هاذوما لي زيكون، insérer bloc، référence نتاع البلوك هذا، externe، image، importer et import divers formats، objet OLE، insérer un objet de lié ou incorporer. بالنسبة للبريزونطاسيون نلقاو منوطة بالكل. كي باش نعملو نوفيل بريزونطاسيون ننزلو على الإيكون الأولى، ثانية بريزونطاسيون ستوديو gabarit، mise en page، afficher البواد ديالوج، فينيتر. بالنسبة للموديفيي كما قلنا ديسان على اليسار، موديفيي باش نلقاوه على اليمين. بالطبيعة احنا نجمو نتحكمو فيه، نجمو نحطوه الفوق، نحطو هذه زادا الفوق، اما دو بريفيرونس نحطو موديفيي هوني على اليمين والديسان على اليسار بويسكو اكثر وحيد نستعملوه. بار كونتر كان معندناش 3D نجمو نسكروهم هذوما الكل، نجمو نسكروهم.
هذوما لي كود اللي كنا نحكيو عليهم الكل. باهي في الموديفي باش نلقاو effacer, copier, miroir, décaler, réseau, déplacer, rotation, l'échelle, étirer, modif langue, ajuster, prolonger, coupure, chanfrein, raccord, décomposer. بالنسبة للموديفي 2 باش نلقاو فيهم ordre de trace, éditer motif, éditer polyline, éditer spline, éditer multiligne, éditer des attributs, éditer texte. في البروبريتي des objets باش نلقاو فيهم لي كالك اللي باش ننزلو على الايكون هذايا باش يخرجولنا لي كالك، ونتحكمو نتحكمو في البروبريتي نتاع الكالك اللي هما الكولور، الليني نتاع الكالك، ليبيسور وستيل دو تراسي. باه نرجعو للتوكاد نلقاهم هوني بروبريتي كل، هذايا الكولور، هذايا تيب تاع اللينيا، وهي ليبيسور توموني تحت الكالك تاعنا. شوفوا زاد الاكروشاج دو زوبجي، المود اكروشاج تومبورير هذا وين باش نلقاوه، نرجعو للتوكاد باش نلقاوه هوني، نجيو هوني كليكيو ادروات وننزلو على اوبجي سناب اوبجيكت، تخرجلنا الفناتر هذي. الفناتر هذي نجمو نتحكمو فيها اللي هي هذي. زاد عندنا مود داكروشاج بيرمانون، وعندنا هذوما لي سيمبول نتاع البوان دو ريبيراج، الاكستريميتي، الميليو، الانسيرسيون. دونك بالطبيعة قد ما نحركو احنا السوري نتاعنا في الاوتوكاد قد ما يظهرو السيمبول هذوما اللي ظهروا البوزيسيون نتاع البوان هذيكا بارابور لوبجي ليكزيستون. بار اكزومبل كي نحركو السوري في وسط اللينيا يظهر لنا السيمبول هذايا، دونك هذيا اللينيا الخط بوان هذيكا في الميليو تاع اللينيا. عندنا إديتي، عندنا ريفيرونس، عندنا زاد روندي. هذايا نستحقوه بعد ما نكملو لوبجي 3D نتاعنا باش نعملو روندي، نستعملو هذوما الكل اللي هو روندر والسين واللوميير والماتيريو مابينغ والارير بلان الى اخره. به عندنا لومبراج نسحقوه زادا. هذايا كي نخدمو 3D باش يظهر لنا اسكو باش يظهر لنا افيشاج فيليير 2D ولا باش يظهر لنا فيليير 3D ولا باش يظهر لنا لومبراج بلا عبارة اوبجي بلان ولومبراج جراوند. باش نلقاو زادا لي سوليد، من غير ما نبداو نصورو ونخرجو لي سوليد نجمو نستعملو هذوما دي سوليد حاضرين كيما البواط، السفير، السيلندر، الكون، البيزو، التور. وعندنا هذوما باش نستعملو الباقي زادا الاكسترودي وريفولوسيون والسيكسيون هذيا دونك من 2D ل 3D نستعملو الاكستروزيون والريفولوسيون. هونيا باش نقصو لوبجي نتاعنا سيكسيون كوب، وعندنا سيكسيون اوتيل، وعندنا انسيرسيون كريي ان سوليد كومبوزي 3D، وعندنا كونفيغوراسيون ديسان، كونفيغوري لا فيو، كونفيغوري لو بروفيل. في ليديسيون دو سوليد باش نلقاو زادا اهم حاجة اللي هي لينيون وسوستراكسيون والانسيرسيون extruder des faces, déplacer des faces, décaler des faces, supprimer des faces, rotation des faces, effiler des faces, copier des faces, colorer des faces, copier des arêtes, couleur des arêtes, empreinte, nettoyage, séparer, gain, vérifier. بالنسبة للستاندار اللي لازم ديما موجودة باش نلقاو فيهم les options de base اللي هما nouveau, ouvrir, enregistrer, tracer, aperçu avant impression, rechercher et remplacer, couper, copier, coller,
وهذوما بالطبيعة copier les propriétés annuler dernière opération établir. هذا باش نرجعو لتالي نستعملو الكوموند هذيا في ستاندار اللي هي annuler، يعني فلاش لتالي annuler la dernière opération، ولا نحب نقدمو قدام l'établir. بالطبيعة ثم زاد الأوربايت، ثم البانوراميك، ثم زوم طون، زوم بريسيدونت، وعندنا l'AutoCAD design center، propriété déterminée، propriété des objets، connexion VD والليد بالطبيعة. بالنسبة للسيرفاس هذوما لي سيرفاس باش يكونو سولون لي زيكون هذوما. عندنا السوليد 2D، عندنا الفاس 3D، عندنا البواط، عندنا البيزو، عندنا البيراميد، الكون، السفير، الدوم، الكوفيت، الطور، الري، الماياج 3D، سيرفاس دي ريفوليسيون، سيرفاس اكسترودي، سيرفاس ريجلي، سيرفاس غوش. وهذوما الاسيو. قلنا الاسيو ستاندار اللي هي الأولى سيستيم دو كوردوني utilisateur اسيو. نجمو نظهرو زادا افيشي البواط دو ديالوغ اسيو، اسيو بريسيدون ريستور لي اسيو بريسيدون. دونك هذوما لي ديفيرون اسيو بالطبيعة. ثم الاسيو اكس زد، ثم اسيو 3 بوان، ثم اسيو روتاسيون في الاكس اكس، ثم الاسيو روتاسيون في الاكس اكريك، ثم روتاسيون في الاكس زد، ثم الاسيو ابليكي اللي هي في بالانجلي UCS. دونك نمشيو هوني نبدو هكا. وهذه UCS اللي شفناها داك. دونك هذه هي هوني. هي كما قلنا نسحقوها أكثريته في 3D. كما عندنا زادا SU2 والفي، les différents vues، vue de dessus، vue de dessous، vue de gauche، vue de droite، vue de face، vue d'arrière، vue isométrique، والكاميرا اللي باش نسحقوها زادا. باش نلقاو عندنا لي فونيتر زادا différents فونيتر، والويب والزوم. بالطبيعة ثم الفونيتر زوم، زوم ديناميك، زوم سونتر، وزوم افون، وزوم اريير، وزوم تو، وزوم ليميت. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.